اليوم هو عيد ميلادي. في مثل هذا اليوم ولدت أنا. في مثل هذا اليوم فتحت عيناي على هذه الدنيا. تعثرت، وقعت، تعلمت، بكيت وفرحت، ومر سنوات من عمري إلى أن وصلت إلى هنا. لا أعلم إن كانت السنوات ستدفعني إلى عمر أطول أم إنه سيكون آخر عيد لي، لكنني أسأل الله أن يثبتني على طاعته ويهديني فيما تبقى من عمري. في مثل هذا اليوم أخذت أول أنفاسي. اليوم هو يوم ميلادي لكني لا أحتفل فيه. اليوم مرت سنة من حياتي، فاليوم يجب أن أجلس مع نفسي فأعلم هل حققت في تلك السنة ما أريد؟ ما هي أخطائي؟ وهل أصلحتها؟ ما هي أحلامي؟ وهل حققتها؟ فهكذا سيمر عمري، فإن لم أحاسب نفسي سأظل كما أنا. اليوم يجب أن أعلم هل أنا أسير على الطريق الصحيح لتحقيق حلمي وذاتي، أم أني أخطأت الطريق. فالسعادة حقا حينما أكتشف بعد فترة أن عمري لم يضع وأني نجحت وحققت ما أريد لأواصل في تحقيق المزيد. جميل هذا اليوم لأني ولدت فيه، وكم سيكون أجمل وأروع حينما أحقق فيه ما أريد. ولدت اليوم، وأجمل ما يولد فيه بداخل الإبداع والحماس والتفاؤل من جديد، فهو أشبه بالطاقة أأخذها منه لأمضي وأحقق ما أريد. في يوم ميلادي اللهم إني أشهد بأني قد رضيت بكل ما أردته في عام الماضي. اللهم إني استودعتك عمري خيرا، فأغفر لي ما مضى وبارك لي فيما هو آت. اليوم كبرت سنة، أدركت أن لا شيء يدوم، وأن يوم واحد قادر على تغيير الكثير. وها أنا قد بدأت عامي الجديد، لا أدري أي عمر انقضى ولأي أجل سأعيش. اللهم إني أشهدك بأني قد رضيت بكل ما أردته لي في عام الماضي من عطاء وحرمان وجبر وكسر، ومن فرح وألم، ومن نجاح وفشل. فرحني في عام جديد بفرح وجبر من حيث لا أحتسب. اللهم اغفر لي ما مضى وبارك لي فيما هو آت، واجعلني فيه على الوجه الذي يرضيك عني، واجعل هذا العام بداية لتحقيق أحلامي، واجعلني يا الله أكثر قربا منك وأكثر إيمانا بك. كل عام وأيامي أجمل بوجود زوجي وأولادي وأهلي وعائلتي وأصدقائي. فاليوم أشعل شمعة جديدة أضيفها لشمعات عمري، أهدي فيها يومي هذا لمن تمنى لحياتي السعادة والفرح، عائلتي، أصدقائي وأحبائي ومتابعيني، وكل من تذكرني برسالة أنتم أجمل ما في حياتي، دمتم شموعا مضيئة في حياتي. يا أغلى متابعيني، دمتم في رعاية الله.